كانت قاعدة وافتكرت جوزها الله يرحمه. ايه يا حبيبتي، مش هتنزلي من العربية ولا ايه؟ اوعى تكوني مستنياني انزل وافتح لك الباب والجو ده، لا انسي. نزلت وبصت له بعصبية وكانت متنرفزة قوي. ايه يا وحش، انت زعلت ولا ايه؟ اه زعلت، ده بدل ما تقولي يا حبيبتي او يا روحي. اهو انا بقى ما بحبش التلزيق ده، ويا روحي ويا كبدي ويا كليتي وعصعوصة رجلي وطبلة ودني. يعني مش رومانسي وقلنا ماشي، بتقولي يا وحش وقلنا ماشي، ما بتفتحليش العربية وقلنا ماشي، لكن لما نخرج عشان تفسحني تقوم مركبني البوكس. الله، مش انت اللي اتصلت عليا في الشغل وقعدتي تقولي انت ما عدتش بتحبني وانت ازاي تنزل الشغل بعد اسبوعين جواز، وقعدتي تقولي طلقني، فجيتلك بسرعة عشان ما تاخدهاش حجة عشان تزعلي، وملحقتش اروح البيت اجيب عربيتي. بصي يا نور، انا عارف ان ممكن اكون مقصر معاكي بس ده بيكون غصب عني بسبب الشغل، وبالنسبة ليا اني ما بقولش كلام حلو فده عشان انا مش متعود على كده، وبعدين أنا عايز إن لمّا أقول لِك كلمة حلوة تكون من قلبي، مش عشان أنا لازم أقول كده، فباقول كده حتى لو مش حاسس بيها، وكمان أنا لو كل يوم باقول لِك باحبِك ويا حبيبتي فأنتِ ما عدتيش هتحسي بمعناها، هتبقى روتين بالنسبة لِك زي سلام عليكم كده، وبالنسبة للبوكس فأنا هاتصل بمحمد ييجي ياخده وما تزعليش نفسِك يا ستي. وضحكت نورسين واتبسطت أوي من كلامه. باقول لِك إيه، تعالي نجيب أي حاجة ناكلها. يلا يا ستي هوب عشان تقعدي. يلا بقى اقعد جنبي يا ادهم. الجو ساقع قوي يا ادهم. ايه ده انت سقعانه قوي كده؟ جاكيت مين ياما؟ اللي لبسهولك ده وانا حضني موجود. وكانت حاضنه قوي عشان الجو كان ساقع، وسمعت بنتين بيقولوا شفتي يا اختي حاضنها ازاي؟ ده انا لو مكانها هفضل حضنها على طول، ده شكله شخص كويس وحنين. ياه الظابط الحنين رزق. يلا بقى نروح عشان الجو برد اصلا وبيتنا يلمنا. الله، هو مش انت اللي كنت عايزة تخرجي وخرجني يا ادهم؟ اهو خرجت. غيرت رأيي يا سيدي وعايزة اروح بعد اذنك، يلا. وادهم ضحك. هو في ايه، انت بتضحك ليه؟ وبعدين انت ما كنتش سامعهم يعني بيقولوا ايه؟ ده انت ما كنتش بتخليني اكلم ولاد عمي حتى. انت روحي وبعشقك، انا كنت بغير من ابوكي اصلا، عايزانا اخليكي تكلمي ابن عمك وتضحكي معاه. ده ايه ده؟ طب يلا يا ست نروح وانا هبقى اتصل بمحمد عشان ما يجيش. الله يرحمه، كانت ايام حلوة. ونورسين نازله لهم. بقول لك يا فارس، هو ينفع اروح معاك الجامعة؟ اه طبعا. طب يلا عشان نطلع نلبس بقى. وديني لاصحابك يا فارس. دول صحابي. ودي نورسين. مش هتعرفني عليهم كلهم يا فارس ولا ايه؟ طبعا، دي مايا ودي هدى، ودول احمد ورامي اقول لك ده مين بقى؟ ده عمر راشد مدمن مخدرات، وابن رجل الاعمال راشد حسان. ايه الكلام اللي انتي بتقوليه ده؟ انتي اتجننتي؟ لا ما اتجننتش، واقول لك على حاجة كمان، عمر كان متفق مع واحد عشان يخليك مدمن. اتصدم اول ما سمع منها الكلام ده، وكمان عشان ما اديهوش فرصة انه يكدبني. ادخل يا محمود. واول ما قالك كده دخل الضابط ومعاه صاحب عمر. انا هقول كل حاجة. عمر كان متفق معاه ان يخلي فارس مدمن مخدرات عشان ما يبقاش احسن منه. عمر اصلا دخل الشلة دي وهو بيغير من فارس، والشلة كلها كانت عارفة بخطة عمر اصلا، كلهم بيستغلوه. اعمل اللازم يا محمد. انا عارفة ان الموضوع صعب عليك، بس انت لازم تطلع نفسك من المستنقع اللي انت فيه ده، لازم تذاكر وتنجح عشان تتخرج من الكلية، لازم تبعد عن كل البنات اللي مش مؤدبة دي خالص. بص للبنت دي كده، اكيد معاك رقمها صح؟ اه معايا رقمها، دي تبقى هايدي. قالت لك قبل كده ان هي بتحبك صح؟ اه قالت لي. تمام. طب انت ترضى بقى ان دي تكون مراتك؟
إيه لما بتيجي تسلم على الرجالة بتحضن وبتبوس ورقمها مع كل راجل تشوفه؟ لأ طبعا. طب شايف البنت الجميلة المؤدبة اللي واقفة لوحدها دي معاك رقمها؟ لأ. قالت لك قبل كده إنها بتحبك؟ لأ. ترضى إنها تكون مراتك؟ يا ريت. ده شكل الموضوع في حاجة. بص يا ابني ركز معايا كده. لو انت اتقدمت لها توافق عليك وانت كده، وانت كل يوم بتصاحب واحدة وتليفونك كله ارقام بنات، وانت لسه ما خلصتش الكلية وانت عندك 26. طب انت بتصلي حتى؟ لا. عشان كده عارف ان عمرها ما هتحبني ولا هتوافق تتجوزني. فارس انت لازم تغير من نفسك ومن حياتك دي عشانك مش عشان حد. امسح ارقام البنات اللي عندك وقطع علاقتك بيهم، وغير رقم تليفونك. ذاكر عشان تنجح وتتخرج، وقرب من ربنا اكتر وصلي، وادعي ان اكون من... شكرا قوي يا نور على اللي عملتيه وبتعمليه معانا. على ايه يا اسطى؟ ده انت زي ابني برضو. زي ام مين يا شبر ونص؟ انتي ده انا اكبر منك. لو سمحت ما تقولش شبر ونص، انت اللي طويل وهبل، انا طولي مناسب. وخدته رايحين عند البنت المنقبة. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا يا قمر، انا ابقى مامة فارس. فارس والبنت بصوا بصدمة قوي. قصدي زي مامته. يوه مرات ابوه، يعني اقولك محسوبتك نورسين، خريجة كلية إدارة أعمال، وكنت عايزة أطلب طلب منك. اتفضلي. أنا كنت عايزة أتحجب وأعرف أكتر عن ديني وكده، وعايزاكي تساعديني، فلو ينفع تديني رقمك عشان نتكلم مع بعض. طبعا انت شايفة اني حامل فمش هقدر انزل واشوفك كل يوم. طيب تمام، ممكن تليفونك؟ ده رقمي وتقدري تتصلي بيا لو عوزتي اي حاجة. تسلمي يا قمر. انت فعلا عايزة تتحجبي يا نورتين؟ اه تقدر تقول كده، كانت نصيحة من شخص غالي عليا قوي، الله يرحمه. حبيبي. صباح الخير يا ادهم. تعرفي يا نور، انا نفسي اشوفك محجبة قوي. مش فرض سيطرة مني، لكن انا بحبك، وعارف اللي انت مش محجبة، ففي اذى ليكي وعقاب من ربنا، وانا مش عايزك تتأذي ابدا. انا بحبك قوي يا ادم. اوعدك ان هبدأ اقرا في الدين اكتر عن الحجاب، لحد ما البسه عن اقتناع ان شاء الله. وانا كمان بموت فيك يا نورسين. وعدى 3 شهور، وفي حاجات كتير قوي اتغيرت فيهم، بقى يصحوا بدري وبيعملوا احسن اكل، وعلاقتهم طبعا اتغيرت خالص مع بعض، بقى بيحبوا بعض اكتر، وصاحبوا ناس احسن. والنهارده شبكة فارس على خديجة البنت المنقبة. انا عارف طبعا اني مش هقدر البسك الدبلة بايدي، عشان كده اتفضل يا شيخنا. طبعا كلهم اتصدموا، كانوا مفكرين انها خطوبة بس. خديجة تقبلي تتجوزيني؟ بصيت له خديجة بصدمة، وبصت لباباه، وباباه هز راسه يعني معناه ان هو موافق. موافقة. تعرفي انا نفسي اعمل حاجة دلوقتي، بس هستنى وهنعملها في بيتنا ان شاء الله بعد كتب الكتاب. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم في خير. وحضن خديجة بعد كتب الكتاب على طول. ونورسين حست بتعب، فبعدت عنهم وخرجت بره، ووقعت على الأرض من كتر التعب. أدهم. وبعدها فقدت الوعي. حاول يفوقها لكن ما فاقتش. ايه ده؟ مالها نور؟ في ايه؟ اياك تلمسها، انت عبيط. دكتور بسرعة، يا دكاترة اللي هنا. ووقفوا كلهم قدام أوضة العمليات. شكرا جدا على اللي عملته مع نور، بس هو انت مين؟ عرفني. اولا كده ما اسمعكش بتقولها يا نور، هي اسمها نورسين. وتاني حاجة بقى انا اعرفها واعرفها قوي كمان عشان دي مراتي. نعم. ادهم يبقى جوز نورسين وابو ابنها. احنا مش فاهمين حاجة. امال انت تبقى ايه؟ وحكى لهم ابوهم على كل اللي حصل، وعلى الاتفاق اللي كان بينها وبينه. ما تخافش يا ادهم، نور ان شاء الله هتكون كويسة هي وابنكم.
الصبر يا رب. وبعد ساعتين سمعوا صوت الطفل وكلهم اتبسطوا وضحكوا قوي. نور كويسة؟ كويسة الحمد لله، هي كانت ولادة مبكرة بس هي تمام دلوقتي، والطفل كمان الحمد لله. وخد الطفل وأذن في ودنه. طب احنا هنودي الطفل دلوقتي الحضانة والأم ينقلوها غرفة تانية. وأول ما فاقت لقت أدهم جنبها. أدهم أدهم، انت عايش صح؟ يعني أنا ما بحلمش؟ اه، انت ما بتحلميش يا نور، وأنا عايش. أنا آسف على الفترة اللي سبتك فيها دي، بس والله ما كانش بإيدي. أنا كان في جماعة إرهابية بتطالب بقتلي، ووصلت لينا معلومات إن هما هيخطفوك عشان يستدرجوني ليهم ويخلصوا عليا، فاضطريت إني أبعد. حقك عليا، حقك عليا والله. الحمد لله إنك عايش. أنا مش عارفة أعمل إيه، أنا فرحانة قوي. اوعى تبعد عننا أنا وابنك تاني. لأ طبعا، ده انتوا بقيتوا كل حياتي.